في هاد ليكزامبل الهدف ديالنا هو غنحاول الا مشيت كليكيت على هاد لا لين هذا اوتوماتيكمون هاد لي دوني اللي عندي هنا يتشارجاو لي فين في هاد لي زون دو تكست ديالي، يعني ار 2 تبان لي هنا، ديزينياسيون تبان لي في لا زون دو تكست ديزينياسيون، على اساس انني اللي سيليكسيونيتو هنايا يبان لي اوتوماتيكمون في هاد لي هاد لا لين اللي كليكيت عليه. دونك غنوقفو ليكزيكسيون. دونك ديجا خاصني كاينه واحد الطريقه ممكن نمشي نكليكي على هادي. انا باغي نبروغرامي ليفينمون كليك على شي سيلول، يعني اون فوا نكليك على شي سيلول هادوك لي دوني ديال ديك لا لين كورونت فين كاينه ديك لا سيلول، لي دوني اللي كاينين في ديك لا لين يبانوا لي هنايا. دونك في هاد الحاله هادي غنمشي نكليك على هاد ايفينمون في بروبريتي هنا، وهنا عندي واحد العدد ديال لي زيفينمون نقدر نبروغراميهم كاملين، سيل دوبل كليك، سيل ماوس كليك، سيل ماوس دوبل كليك اللي بغيت. دونك انا باغي دابا سيل كليك. هنا غنقول له نقول له لا ميثود اللي غادي اكزيكوتي اون فوا يكليكي على شي سيلول. شنو هي لا ميثود اللي اللي غادي اكزيكوتي؟ نسميها لود داتا. غنكليكي على اونطري، اوتوماتيكمون عطاني هاد لا ميثود هادي. غنبدا باش هاد لا سيلول اللي كليكيت عليه راه هو المعلومات ديالو راه هما او، نقدر نقول له او عطيني لانديس ديال لا لين، نحاولوا نافيشيو غير لانديس ديال لا لين كورونت. بعدا غنقول له ميساج بوكس بوين شير، غنقول له انديس ايغال كونكاتيني افيك او بوين جيت او بوين رو اندكس، او بوين رو اندكس. دونك يعني لا كليكيت على لا لين 0 خاصو يافيشي لي 0، لا كليكيت على لا لين 1 خاصو يافيشي لي 1. نمشي نكليكي على ديماري. دونك 1 لان هذا لا لين رقم 1، كليكي على لا لين رقم 0، كليكي على هاد لا لين نفس الحاجه. دونك نوقف ليكزيكسيون. دونك هنا انا خاصني لي دوني ديال هاد لا لين هذا فين يبانوا لي في لي زون دو تكست الفوق. دونك نحاول ندير هنا int انديس باش نريكوبيري لانديس ديال لا لين اللي كليكيت عليه ايغال ا او بوين رو اندكس. حنا خدينا الانديس موراها. دونك غنقول له لا ريفيرونس string référence égale à data grid view 1 point rows شمن لين لا لين اللي كليكينا عليه اللي هو انديس point cellule 1620 اللي هو لا ريفيرونس 1620 point la valeur ديالو حيت لك اوبجي لا فالور ديالو بوين سو فورما اون شين كاركتر. دونك هكا غنكون خديت لا ريفيرونس. قلت له انديس هو لا اللي كليكيتي عليه، لقيتي لا سيلول 0 لا فالور ديالو حطيتيها في اون شين كاركتر ريفيرونس. دونك هذا مبقيناش محتاجين هاد الميساج. بنفس الطريقه غنقول له string désignation égale à data grid view 1 point rows la ligne indice point cells de 1 la colonne numéro 1 point value point toString. غناخدو لا ديزينياسيون سو فورم شين كاركتر. دونك هنايا ممكن ناخدو حتى البري سو فورم شين كاركتر. علاش؟ لانهم اما بحث احنا في التالي ملي نجيو نافيكتيو البري واخا نديرو لا كونفيرسيون نحولوه دابا الاونتي، في التالي ملي غنجيو نحطوه في اون زون دو تكست لابد خصنا نحولو اون شين كاركتر، بحال اللي غنقبطو سو فورما شين ونحولو الاونتي وعاوتاني نحولو لشين، سي با لابيل. دونك شنو غنقبطو ديجا سو فورما اون شين كاركتر، غنحطو سو فورما اون شين كاركتر باش نيفيتي هاد لا كونفيرسيون. بري ايغال
data grid view 1 point rows de indice point 16 de 2 point volume point toString. نشد الأقواس ديالها عاوتاني string quantité égale data grid view 1 point rows de indice point 16 de 3 point volume point toString. Donc, هاد les valeurs, la référence خصني نحطها في la zone de texte الأول text box 1 point texte égale la référence. La désignation خصني نحطها في la zone de texte تاني text box 2 point texte égale la désignation. Text box 3 point texte égale prix et textbox 4 point texte égale la quantité. نحاولوا نديرو une exécution. Donc غنمشي نكليكي على شي لين ها هو تشارجا نكليكي شارجا كليكي شارج.